أعزائي التلاميذ تلاميذ ثالثة إعدادي. Bonjour. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va voir comment écrire une demande d'autorisation. Comment rédiger une demande une lettre de demande d'autorisation. باش نكتبوا واحد لا demande ديال الإذن، واحد طلب la permission ديال demande d'autorisation. Bien. Troisième année du collège. كاين بعض النصائح، بعض الخطوات. أولا خاص لا demande d'autorisation تحفظ. كاين شي بارتي خاصهم يتحفظوا باغ كور عن ظهر قلب، سورتو الفقرة الأخيرة لا فورمول فينال في انتظار رد إيجابي تقبلوا مني فائق الاحترام والتقدير، والفقرة اللي قدامها تجدون رفقته الوثائق المرفقة التالية، والفقرة اللي الثانية هي أنا رهن إشارتكم إذا أردتم معلومة إضافية. Je reste à votre disposition pour toute information complémentaire. آخر فقرة Dans l'attente d'une réponse favorable, في انتظار رد إيجابي, recevez monsieur bien madame mes meilleures salutations. Donc, la première des choses, خاصني نحفظ, je dois maîtriser la forme de la lettre conventionnelle. خاصني نحفظهم عن ظهري قلب. اش عندنا قلنا الفوق le lieu et la date. Exemple, Tintin le 27 octobre 2021. Expéditeur إلا كان النادي الصحي غدير نو في الرسالة ديالك نو مع فو، نو حنا النادي الصحي، فو المدير. إلا قال لك أنت tu vas écrire، أنت اللي غتكتب كنيتك سميتك وكنيتك. إلا قال لك les élèves de la troisième année غتكتب les élèves de la troisième année، غتكتب نو، يعني عندي ضميرين في الرسالة، إما جو أنا الكاتب فو لو ديريكتور، إما نو حنا أعضاء النادي vous le directeur, et nous les élèves de la troisième année, vous le directeur. Donc, expéditeur, exemple, club santé, collège Salam, Tintin. Exemple, Rachid Al-Allami, 32, boulevard Mohamed V, Tintin. Ou bien, les élèves de la troisième année, collège Salam, Tintin. À monsieur le directeur du collège, à madame la directrice du collège, Salam, Tintin. Objet, demande d'autorisation. Demande de permission. La formule d'appel. Monsieur le directeur. Madame la directrice. Virgule. Corps de la lettre. إلا كان عندك النيفو مزيان راه غدير واحد الرسالة طويلة بزاف فيها 4 فقرات. كان نيفو متوسط نعطيك واحد الموديل خاصو يتحفظ باغ كور. لو كور في الفقرة الأولى الحدث، الزمن ديالو، التاريخ ديالو، الأهداف. الثانية أنا راه الإشارة. الثالثة الوثائق المرفقة. الرابعة لا فورمول فينال. On a dit 1 خاصك تعرف لا فورم لا لتر، خاصك تحفظ مزيان هذوك لي بارتي بار كور، غتبدل فقط بعض المعلومات على حساب لو سوجي. بيان. ثانيا خاصك تفهم مزيان الموضوع، خاصك تحلو مزيان، كومبروندر بيان لو سوجي، نص الموضوع. لو لير مانت فوا، نقرا عده مرات، نسطر على الكلمات المفاتيح، ديجاجي لي مو كلي غتعاوني باش نكتب الرساله. اعطيك مثال ديال الموضوع، عطاك هذا الموضوع في الامتحان. اكزامبل دو سوجي. Le club de santé compte projeter un film sur Covid-19. Il adresse une demande d'autorisation au directeur pour utiliser la salle des activités. النادي الصحي يود أن يعرض فيلما تربويا حول كوفيد-19. يرسل رسالة طلب إذن إلى المدير لكي يستعمل قاعة الأنشطة. هذا هو الموضوع. ما عطاكش الهدف، ما عطاكش المكان، ما عطاكش التاريخ، دونك شنو هما كلمات المفاتيح؟ اولا المرسل هو لو كلوب دو سانتي. اش بغى يدير هاد لو كلوب؟ ليفينمون، النشاط، لاكتيفيتي، لا مانيفيستاسيون اللي غنديرو هو لا بروجيكسيون دان فيلم، واحد الفيلم تربوي على كوفيد 19. ماذا اش غيكتب؟ رساله طلب اذن الى من؟ الى السيد المدير. لماذا؟ طلب قاعه الانشطه. دونك الفقره الاولى اش غنكتب فيها؟ هدف من الحدث، زمن الحدث، مكان الحدث. بيان. الفقرة الثانية هي لا فورمول فينال، هذه أبسط موديل. دونك يمكن نبدأ بالهدف ونمشي لطلب الإذن، نقدر نبدأ بطلب الإذن ونمشي للهدف، نقدر نبدأ بالمكان، كنلعب كيما بغيت، ونقدر نبدأ باغ لا بريزونت، بموجب هذا الطلب أطلب منكم كذا وكذا. باغ لا بريزونت. نعطيكم ليكزامبل. Tintin le 25 مارس 2021. اليوم العالمي للصحة هو 7 أبريل، يعني نكتب الرسالة قبل الحدث، ماشي ندير الحدث عاد نكتب الرسالة.
بيان يعني واحد السيمانه 10 ايام قبل الحدث. بيان كلوب سانتي كوليج لا بي طنطان النادي الصحي اعداديه السلام. السلام بالفرنسي هي لا بي ضد الحرب. طنطان كلوب سانتي يعني الضمير نو نحن اعضاء النادي، او تقدر كممثل انا ممثل نادي غدير جو. Monsieur le directeur collège La Paix طنطان إلى السيد مدير إعدادية السلام طنطان. Objet demande d'autorisation طلب الإذن. Monsieur le directeur سيدي المدير هذا سهلة كنبدا بهذه par la présente بموجب هذا الطلب. Nous avons l'honneur de vous demander l'autorisation pour utiliser la salle des activités pour projeter un film éducatif. Donc يشرفنا لدينا الشرف يسرنا أن نطلب منكم الإذن لاستعمال قاعة الأنشطة لكي نعرض فيلما تربويا. باش بديت بالطلب زائد الحدث زائد لوتوريزاسيون. بيان دابا غنمشيو للهدف. هذا النشاط يهدف إلى بغيت نتكلم على الهدف كنقول cette activité vise à ou bien cette activité a pour but de. نقدر نبدا بالهدف كاع من الفقرة الأولى par la présente et pour sensibiliser توعية التلاميذ بكذا virgule nous avons l'honneur. Donc cette activité vise à sensibiliser توعية الشباب بأخطار كوفيد-19 et leur montrer comment préserver la santé ونبين لهم كيف يحمون صحتهم. La projection aura lieu اللي كنقول الحدث سيقام كنقول aura lieu. هاد الماتش aura lieu. هاد l'activité aura lieu. هاد l'événement aura lieu. هاد la manifestation aura lieu. ستقام le 7 avril يومه السابع أبريل ابتداء à partir de 10h du matin. نقدر هاد لو ليو نديرو قبل، نقدر هاد لا دات نديرها قبل. شنقول لك مثلا La salle des activités pour projeter un film éducatif le 7 avril à partir de 10h du matin. الفقرة الثانية هي la formule finale. Recevez تقبلوا سيد المدير l'expression de nos salutations distinguées. كنقولوا تحياتنا المميزة، تحياتنا الحارة. علاش قلت تحياتنا؟ لأن احنا مجموعين. دابا إلا كنت أنا بوحدي، أنا هو اللي كاتب الرسالة، ديك نو نعوضها بجو، أما فو كتبقى هي. شنقول فوق غنكتب أحمد العمراني كوليج لا بي طنطان. هادشي ما غيتغيرش. par la présente j'ai l'honneur. L'autorisation pour utiliser cette activité vise, oui, recevez, monsieur, quoi? L'expression de mes salutations distinguées. Club Santé, Mohamed Al-Amrani. Club Santé, signature. Donc, d'abord, نمشي واحد الموديل شوية ديتايي فيه التفاصيل بزاف. هاد لا لتر بحال ديك لا لتر اللي عندكم في لاباج 14. عندك الفقرة الثانية والثالثة والرابعة كوبي كول خصهم يتحفظوا. كوبي كنلقاهم جميع لو دوموند دوتوريزاسيون دومبلوا بالمرات وي بلا ما نعاودوش المرسل الزمان المكان طنطان له. دونك جسد الرسالة كورلات à l'occasion de la journée mondiale بمناسبة اليوم العالمي للصحة ou bien pour fêter la journée mondiale لكي نحتفل باليوم العالمي للصحة ou bien في إطار الأنشطة dans le cadre des activités culturelles de notre club إطار الأنشطة الثقافية لنادينا. Nous avons le grand plaisir de vous solliciter l'autorisation. يسرنا يشرفنا أن نطلب منكم de vous solliciter l'autorisation pour projeter un film الإذن بعرض فيلم تحت عنوان La pandémie mortelle الوباء القاتل qui vise à الذي يهدف qui vise à sensibiliser les jeunes توعية الشباب au danger du Covid-19 اختار Covid-19 دابا الحدث المكان ديالو الزمان. L'événement aura lieu dans la salle des activités. aura هذا الفيرب avoir au futur simple غادي يتقام. إلا قلت لك دابا غتقول اليو دابا تقام غادي يتقام قاعة الأنشطة يومه السابع أبريل القادم à partir de 10h. هذه الفقرة الأولى. الهدف الحدث الزمان المكان أهداف demande d'autorisation. دابا الفقرة الثانية هادو خاصهم يتحفظوا كوبي كولي. جو ريست أنا باقي رهن إشارتكم إذا أردتم معلومة بغيتو تسولوني شي حاجة أنا موجود. وي لا ستجدون رفقته لائحة الأشخاص المعنيين
التلاميذ اللي غينظموا او التلاميذ اللي غيحضروا او الناس اللي غيحضروا. هاد لا فورمول كتحفظ dans l'attente d'une réponse favorable في انتظار رد ايجابي. nous vous prions نرجوكم ان تتقبلوا سيدي المدير اسماء عبارات التقدير والاحترام. لتحت غنكتب كلوب دو سونتي. دابا نعوضوا مثلا النادي الصحي بالنادي الرياضي. النادي الرياضي بغى ينظم واحد السباق التلاميذ ديال الاعداديه ديال مدينه طنطان. شنو هو الهدف؟ توعيه الناس باهميه الرياضه والمحافظه على الصحه، نشجعوهم باش يمارسوا الرياضه. واش نقولوا à l'occasion de la journée mondiale du sport بمناسبه اليوم العالمي للرياضه، او بيان الهدف dans le but d'encourager تشجيع les jeunes à pratiquer le sport على ممارسة الرياضة. nous avons l'honneur de vous solliciter l'autorisation pour utiliser les vestiaires et le terrain du collège. طلبوا منكم استعملوا les vestiaires المرافق والتيران ديال الكوليج. bien هذا الحدث يهدف إلى donc cet événement vise à sensibiliser les jeunes à l'importance du sport. توعية الشباب بأهمية الرياضة. bien l'événement aura lieu où dans la cour du collège. سينظم في ساحة الإعدادية يومه الأحد le samedi prochain à partir de 9h. الحد الجاي ابتداء من 10. oui هذه كالتعاون. je reste à votre disposition. أنا رهن إشارتكم إذا أردتم معلومة إضافية. ستجدونه رفقة هنا لائحة التلاميذ المشاركين في السباق. bien في انتظار dans l'attente d'une réponse favorable je vous prie d'agréer monsieur le directeur l'assurance donc de ma considération distinguée club sportif. إلى هنا كنتهي الفيديو. نتمنى أنكم تكونوا استفدتوا. إلى اللقاء في فيديو جديد إن شاء الله.